بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دعاء قشا اللهم يا كثير النوال ويدائم الوصال ويا أحسن الفعال اللهم إن دخل الشك في إيماني بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخل الكفر في إسلامي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخل الشك في توحيدي إياك ولم أعلم فيه تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخل العجب والكبر والرياء والسمعة في عملي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخل الكذب غيبة أنا لساني ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخل القدرات والوسوسة في صدري ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن دخل التشبيه في معرفتي بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما قدرت علي من أمري فلم أرضي ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما أنعمت علي فأسيت ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما أعطيتني نعمائك فغفلت عن شكرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما وليتني من آلائك فلم أؤدي حقه ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما مننت به علي من الحسنى فلم أحمدك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما ضيعته من أمري بما لم ترد به ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم أوجبت علي من النذر فيك فغمدت ولم أعلم به تبت عنه وأقول
أقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ما أحدت علي سواك في شدائدي ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن استعنت من غيرك في النائب ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إن زلت قدمي في صراط من غيرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم أصلحت سيئاتي بفضلك فرأيته من غيرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين وصلى الله على رسول خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. دعاء سيد الاستغفار. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي ذنوبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. या अल्लाह पाक जो कलाम पाक पढ़िए अपने बारगाह में कबूल कर, कोई गलती हो या अल्लाह माफ़ फरमा। या रहीम या करीम बीमारों को शफाए कामना दे। या अल्लाह किसी का मोहताज नहीं करना। या अल्लाह पाक तो रहीम करीम रहम फरमा, करम फरमा, हमारे वालिदैन की बख्शिश कर। या अल्लाह हमें अल्लाह पाक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नत के मुताबिक अमल करने की तौफीक दी। आमीन सुम्मा आमीन। जब दुनिया फानी से उठ सके हमारी ज़बान पे बात के ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।